سمع الله لمن حمده. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك. اللهم إنا أسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا أسألك الجنة الفردوس. اللهم أعجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم احفظنا في باكستان. اللهم احفظنا في باكستان. اللهم احفظنا في باكستان. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر المسلمين في برما. اللهم
مكان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم احفظنا يا حافظ محمد سعيد. اللهم احفظنا يا حافظ محمد سعيد. اللهم احفظنا يا حافظ بره زكي الرحمن. اللهم احفظنا في علماء المسلمين. اللهم احفظنا في كشمير. اللهم احفظنا في باكستان. اللهم إنا أسألك الجنة الفردوس. اللهم تقبل منا دعاءنا وزكاتنا وقيامنا وصيامنا وزكاتنا. اللهم تقبل منا جهادنا. اللهم تقبل منا شهداءنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وزكاتنا وصلواتنا ودعانا. اللهم تقبل منا جهادنا وشهداءنا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك